شي الانسان اللي خسر كل شيء في هذه الحياه، الانسان اللي خسر كل شيء وداز من جميع المراحل ديال المعاناه، شي بالضبط هذا الانسان والله ما تصور منه شي حاجه بالحلوف العظيم. واش انت حمق؟ والحياه ما بقاش كتصور منه لا حق لا باطل. داز من جميع المعاناه، جميع الالم داز منه، فقد اصدقاء، خسر بزاف الناس، بزاف الناس غدروه في الثقه، بزاف البلانات طاح فيهم. واش هذا الانسان دخل عليك بالله مع عقلك ومع دماغك؟ واش هذا الانسان باقي له ما يخسر شي حاجه في هذه الحياه؟ واش الحياه غتصور من هذا الانسان شي حاجه؟ وهذا الانسان ولا داير بحال واحد الحيط كتضرب فيه الحياه وكترجع ما بقاش كتصور منه والو. علاش؟ داز من جميع اسوء المراحل. علاش هذا الانسان ولات واحد الشخصيه عنده تبنات، واحد الشخصيه تبنات على الصح، تبنات على الساس، تبنات على الساس. فاش كدوز من الازمات ومن المعاناه ومن الحياه zéro درهم ومن التكريده ومن بزاف د الحوايج، كتبنى لك شخصيه قويه، كتولي كتعرف تحمل ازمات الحياه. هذا.